مرحبا، اسمي علي الطويل من مقاطعة فيرفاكس. من خلال هذا الفيديو سأشارك كيف يمكنك تحويل اللغة على vaccinefinder.org لحجز موعد كوفيد-19 باللغة العربية. ستحتاج إلى إدخال vaccinefinder.org في متصفح الويب الخاص بك، يوصى باستخدام جوجل كروم أو مايكروسوفت إدج. يمكنك استخدام هذه الميزة على الكمبيوتر المكتبي أو الهاتف المحمول الخاص بك. بمجرد إنشاء الصفحة، حدد رمز اللغة المعروض كحرف A على يمين متصفح الويب. إذ كنت لا ترى هذا الخيار في أعلى الصفحة، فستحتاج إلى النقر بزر الماوس الأيمن وتحديد ترجمة إلى من خيارات القائمة. حدد اللغة العربية فوق ترجمة، سترى الشاشة تتغير إلى اللغة العربية. تذكر إنه يمكن أيضا العثور على هذا الخيار في هاتفك الخلوي المحمول. بعد أن يصبح الموقع باللغة العربية، انقر فوق ابحث عن لقاح كوفيد-19. ادخل الرمز البريدي الخاص بك وحدد عدد الأميال التي ترغب في قطعها. اضغط على البحث عن لقاح، ثم حدد المزود الذي تفضله، ثم ستضغط على التحقق من موعد المتاح. هناك شيء واحد يجب مراعاته، وهو أنك قد تحتاج إلى اتباع هذه الخطوات نفسها على موقع الويب لمقدم اللقاح الذي تختاره. تذكر أن الترجمة قد لا تكون دائما مثالية، لذلك إذ كان لديك أسئلة أو إذا كنت بحاجة إلى مساعدة لتحديد موعد عبر الإنترنت في عيادة إدارة الصحة بمقاطعة فيرفاكس، فاتصل بمركز اتصالات اللقاحات على 703-324-7404، أو يمكنك إرسال بريد الإلكتروني إلى ffxcovid@fairfax.gov. تذكر أننا جميعا لدينا دور في مكافحة هذا الفيروس. قم بدورك بالتسجيل للحصول على لقاحك اليوم. شكرا لك.